بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة، في صبيحة بدر قد انحدرت قريش من الكثيب الأحمر إلى وادي بدر، والنبي صلى الله عليه وسلم ينظر إليهم وإذا هم قد أتوا بخيلهم وخيلائهم، أتوا كما سمعنا في آيات الله أشرا وبطرا ورئاء الناس. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم يصف تلك الطائفة المؤمنة القليلة العدد والعدة، فيصفهم ثم يرى أن أحد الشباب من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم قد تقدم عن الصف، وكان معه صلى الله عليه وسلم قدحا أي سهما، فبمؤخرة السهم طعن طعنة خفيفة في بطن سواد قائلا: استو يا سواد. فاهتبلها فرصة رضي الله تعالى عنه فقال: يا رسول الله، إن الله قد أرسلك بالحق والعدل، وإنك قد أوجعتني فأقدني من نفسك، أي اقتص لي من نفسك. فهنا على الفور رفع صلى الله عليه وسلم قميصه عن بطنه حتى بدا بياض بطنه كأنه قبطية، وتقدم سواد أمام الجموع ليقتص أو فيما زعم وادعى. ولما اقترب من رسول الله صلى الله عليه وسلم التثمه وأخذ يقبله ويمسح بوجهه على بطن رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنه حبيبه، إنه قائده، إنه إمامه. قال صلى الله عليه وسلم: ما حملك على هذا يا سواد؟ قال: يا رسول الله، قد حضر ما ترى، أي في المعركة، وإني أردت أن يكون آخر عهدي من الدنيا أن يمس جلدي جلدك. فدعا له صلى الله عليه وسلم بخير. هؤلاء هم الصحابة، كانوا يحبون رسول الله صلى الله عليه وسلم أعظم من محبتهم لأنفسهم وأولادهم وأبنائهم. وإنها محبة ليست ادعاء، بل هي محبة مع طاعة وعمل، لأن الله جل جلاله قد علق محبته سبحانه ومغفرته لعبده المؤمن بماذا؟ باتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني، اتبعوني يا محمد يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. ولذلك أتت جملة من النصوص تدل على ذلك وترسم لنا منهاجا ونبراسا حتى نسير فلا نزيغ، ونمشي فلا نميل ولا ننحرف إلى بدعة وإلى شرك وإلى زيغ. قال الله تعالى: قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. قال تعالى: قل أطيعوا الله. قال سبحانه وتعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال جل ذكره: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. قال تعالى: ولكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. بل أعظم من ذلك، يقسم الله تعالى بنفسه العظيمة على أمر ما هو: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. سعد بن ربيع الأنصاري رضي الله تعالى عنه في غزوة أحد وبعد انتهاء المعركة وقد أبلى بلاء حسنا، يرسل صلى الله عليه وسلم زيد بن ثابت فيقول: انظر إلى سعد بن ربيع في القتلى، فإن وجدته فأبلغه سلامي، وقل له إن رسول الله صلى الله عليه وسلم
يقول: كيف تجدك؟ كيف تجدك؟ فيأتي فيبحث في القتلى والجرحى. قال: فوجدته في آخر رمق من حياته، فقلت: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يسلم عليك. قال: وعلى رسول الله سلام الله. قلت: يقول: كيف يجدك؟ قال: ابلغه إني والله لأجد ريح الجنة. ثم قال رضي الله عنه: أعني سعد بن الربيع، يقول لزيد: وأبلغ قومي من الأنصار أنه ليس لهم عذر عند الله أن يخلصوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وفيهم عين تطرف، وفيهم عين تطرف، محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم في قلوبهم، مهاجرين وأنصار. وفي حنين، وما أدراك ما حنين، يقع من الغنائم والنفل ما لم يقع قبلها. فهنا يأتي صلى الله عليه وسلم فيعطي في العرب ويعطي في سادات قريش، يتألف قلوبهم، يعطي مئات من الإبل، بل يعطي شعبا كاملا لصفوان، إبل وماشية وعبيد. يقول: هل أعجبك يا صفوان؟ قال: نعم. قال: هو لك. حتى أن قائل العرب قال: والله لقد أتيتكم من عند من ينفق فلا يخشى الفقر. أتى سعد بن عبادة رضي الله عنه وهو سيد الخزرج إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في حنين، وفي خبائه يستأذن فيدخل، فيقول: يا رسول الله، إن هذا الحي من الأنصار قد وجدوا في أنفسهم لما قد أعطيت في العرب وفي سادات قريش، ولم تعط فيهم شيئا. مشكلة، حدث عظيم، كيف يحل؟ الأنصار على جلالة قدرهم، الذين تبوأوا الدار والإيمان، يجدون في أنفسهم على رسول الله. النفس البشرية لها التواءات، النفس البشرية تضعف مهما بلغت. فهنا يقول صلى الله عليه وسلم: وأين أنت يا سعد من قومك؟ قال: لست إلا امرأ من قومي. قال: اجمع لي الأنصار في هذه الحظيرة ثم آذني، أي أخبرني. فيجمعهم ثم يأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك. فيأتي أشرف الخلق، يأتي صفوة البشرية صلى الله عليه وسلم إليهم، فيحمد الله ويثني عليه بما هو أهله، ثم يقول، واستمع ماذا يقول: يا معشر الأنصار، ما مقالة قد بلغتني عنكم، وجدة قد وجدتموها علي في أنفسكم. ألم آتيكم ضلالا فهداكم الله بي، وعالة فأغناكم الله بي، وأعداء فألف الله بين قلوبكم. قالوا: لله ولرسوله المن والفضل. قال: يا معشر الأنصار، ألا تجيبوني؟ قالوا: بماذا نجيبك يا رسول الله؟ فالفضل والمن لله ولرسوله. قال: والله لو شئتم لقلتم فصدقتم وصدقتم، لقد أتيتنا مكذبا فصدقناك، وطريدا فآسيناك، ومخذولا فنصرناك، وعائلا فأغنيناك. يا معشر الأنصار، أوجدتم في أنفسكم من لعاعة من الدنيا تألفت بها قوما ليسلموا، ووكلتكم إلى ما في قلوبكم من إسلام وإيمان. يا معشر الأنصار، أيسركم أن ينقلب الناس إلى رحالهم بالشاء والبعير، وتنقلبوا إلى رحالكم برسول الله صلى الله عليه وسلم؟ يا معشر الأنصار، والله لولا الهجرة لكنت امرأ أنصاريا. والله لو سلك الناس شعبا وسلك الأنصار شعبا لما سلكت إلا شعب الأنصار. اللهم ارحم الأنصار وأبناء الأنصار وأبناء أبناء الأنصار. فوالله ما بقي رجل من الأنصار إلا وقد اخضلت لحيته بالدموع، يبكون ويقولون بصوت واحد: رضينا برسول الله صلى الله عليه وسلم قسما وحظا، قسما وحظا. هكذا كان صلى الله عليه وسلم. ليس من الغريب يا حبيبي
أن تحب رسول الله، ولا قبل ذلك أن تحب الله، لأن الأنفس مجبولة على محبة من أحسن إليها. ولكن الغريب والعجيب والعظيم أن يحبك الله ويحبك رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كنت في زمانه. في غزوة خيبر يستعصي حصن منيع من حصون اليهود، فبعد 3 قال صلى الله عليه وسلم: لأعطين الراية غدا رجل يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. فأخذ الناس يدوكون في الليل، وفي الصباح صلى الفجر، وأخذ بعض الناس كعمر وعمران بن الحصين رضي الله عنهما يستشرفون للأمارة، والله ليس إلا لهذه العبارة: ويحبه الله ورسوله. أمر عظيم، والله لن تبلغ ذلك إلا بطاعتك لله ولرسوله. قال صلى الله عليه وسلم كما في حديث أبي هريرة عند البخاري قال الله تعالى في حديث قدسي: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بأحب إلي مما افترضته عليه. ولا يزال عبدي، انتبه إلى طريق عظيم من طريق أن يحبك الله، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. حب رسول الله صلى الله عليه وسلم عظيم مع العمل عند الصحابة. هذا عبد الله بن الزبير شاب صغير، وفي معركة بدر وفي معركة أحد يخدش صلى الله عليه وسلم وتنكسر ثنيتيه الرباعية، ويأتي مالك بن سنان وهو والد أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، فيأتي فيمص الدم من وجنة رسول الله صلى الله عليه وسلم من أجل أن ينقي الدم، فيمص الوجنة، يمص دم رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يمتلئ فمه من دم الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. فيقول صلى الله عليه وسلم: مجه، أي ابسطه، فازدرده وقال: والله لا أمجه أبدا، ثم ولى يقاتل. قال صلى الله عليه وسلم: من مس دمي دمه لا تمسه النار. رواه أهل السير، وأما أهل السنن فلم أجده، مع أن بعض العلماء أشار إلى ضعفه. وعبد الله بن الزبير يحتجم صلى الله عليه وسلم، فيكون الدم الذي يخرج من حجامته من رأسه ومن جسده في إناء، فيقول لعبد الله بن الزبير: اذهب فضعه في مكان لا يراه في أحد، فيزدرده ويعود إليه. فقال صلى الله عليه وسلم: أين وضعته؟ أين أخفيته؟ قال: وضعته في مكان أظن أن لا أحد من البشر يراه. قال: أشربته؟ قال: شربته. قال: ويل للناس منك وويل لك من الناس. والكلام في هذا يطول جدا جدا، لكن المقصود حتى لا نطيل عليكم أيها الأحبة وأيتها الأخوات: من أراد الجنة، من أراد الفرج، من أراد السعادة، من أراد الكرامة، من أراد الرفعة، من أراد الفخر والشرف في الدنيا والآخرة، فعليه بسنة الرسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. نعم، فوالله لهي سعادة لك في الدنيا والآخرة. لا تقول والله أنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم، لكنك تقصر كتقصيرنا في زماننا. فأين نحن وأين الصحابة من حب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ وفي الأمة خير باقي، لكن من أراد وزعم أنه يحب رسولنا صلى الله عليه وسلم وقبل ذلك يحب الله، فعليه بالاقتداء وعليه بالاهتداء وعليه بالاتباع. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعلنا هداة مهديين غير ضالين ولا مضلين. اللهم احفظنا بحفظك وتولنا بحسن ولايتك يا رب العالمين.
اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي تحبه. اللهم ارزقنا حب النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، لا تحرمنا شفاعته، أوردنا حوضه لنشرب منه شربة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. الله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.